عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله يا رب الناس الكل تكونوا في خير وتكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال واحسن الظروف. صحة شريبتكم، صحة فطوركم. مرحبا بكم الناس الكل في القناة، شرفتوني ونورتوني. نحب نشكركم الناس الكل على تعليقاتكم المزيانة. ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي خليكم ليا. اليوم نهار جديد، فيديو جديد، ان شاء الله الفيديو نتاع اليوم يعجبكم وان شاء الله ينال اعجابكم. كان عجبكم الفيديو كما العادة ما تنسونيش في لايكاتكم وتعليقاتكم المزيانه، وما تنسوش باش تشتركوا في القناة كانكم اول مرة تشاهدوا القناة. ومرحبا بكم الناس الكل في القناة، شرفتوني ونورتوني. اليوم جيتكم بروتين خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم. اليوم باش نعمل معاكم كسكسي على طريقتي حسيلو. حبوبيت قلبي الغاليين، شجعوني بك اللايكات وك التعليقات المزيانه، ان شاء الله ربي يفرحكم، ان شاء الله ربي يخليكم ليا. كما قلت لكم اليوم باش نعمل معاكم كسكسي. حضرت اول حاجة الخضرة نتاعي كما شفتوا، قطعت البطاطا، قطعت السفناريا، قطعت القرع، وخذيت راس بصل وزوز فصوص ثوم، قطعتهم طروف طروف صغار. اول حاجة يا البنات حطيت الزيت، قليت فيه قرينات فلفل باش الفلفل يا البنات يسيب المطعم نتاعه في الزيت ويبن لي الكسكسي نتاعي. وبعد ما كملت قليت الجرينات الفلفل ونحيتهم وحطيتهم على جنب باش من بعد نزين بهم الكسكسي. خديت كل البصل والثوم قليتهم في نفس الزيت اللي قليت فيه الفلفل، ومن بعد زدت عليهم اللحم وزدت عليهم الحمص وفوحت الطنجرة متاعي. عملت مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة كركم، مغرفة صغيرة هروس، عملت مغرفة كبيرة طماطم وطريف فلفل أكحل. قليتك المكونات الكل مع بعضهم، ومن بعد زدت عليهم السفناريا، ومن بعد مرقت الطنجرة متاعي وخليتهم يطيبوا على راحتهم. البطاطا والقراع نزيدهم في الاخر يا البنات، خاطر فيسع فيسع ما يطيبوا. وكهو حبوباتي الغاليين، لهنا جيت باش نكسكس الكسكسي. عملت له طريف ملح، طريف كركم، ومن بعد زدت عليه طريف زيت زيتونه. ومن بعد نخلي الكسكسي متاعي يطيب في عقله. وكي نجي باش نفور الكسكسي التفويره الثانية نرمي القرعة والبطاطا، وفي الاخر كي يجي الكسكسي متاعي قريب يطيب نرمي قرين فلفل اخضر ونرمي طريف تابل وكرويه. وكا هو حبوباتي، ولا الكسكسي جاني بنين وفاوح ويشره ويعمل 66 كيف. شجعوني انتم بلايكاتكم وتعليقاتكم المزيانه، واللي اول مرة يشاهد القناة فضلا وليس امرا شجعوني واشتركوا في القناة. علاش لا، قناتي الصغرونه تكبر بكم ومعاكم. ان شاء الله ربي يفرحكم، وان شاء الله ربي يجازيكم كل خير، وان شاء الله ربي يبقي عليكم الستر الناس الكل، وان شاء الله ربي يتقبل منكم صيامكم ويتقبل منكم قيامكم ويتقبل منكم جميع الاعمال الصالحة. ونحب نشكر الناس الكل اللي يشجعوا فيا في القناة، quel que soit يخلوا لي commentaire مزيان ولا يعملوا لي like على الفيديو متاعي. وكهو حبوباتي، نحبكم برشا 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 الناس الكل. لهنا البنات زدت اكل القرع وزدت اكل البطاطا، ونخليهم يكملوا يطيبوا كل شيء مع بعضه. وكهو حبوبات قلبي الغالي، ان شاء الله ربي يفرحكم وان شاء الله ربي ينولكم ما تتمنوا. وكهو حطيت الكسكسي زاد يفور. لهنا البنات القرع حسيته قريب يطيب برشا برشا، نحيتها حطيتها على جنب. غاديك زدت طريف تابل وطريف كروية وزدت قرين فلفل أخضر، ونخلي كل شيء يطيب مع بعض لين تختر المرقة متاع الكسكسي. وفهو فيديو خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال اعجابكم. اليوم ما طيبتش شوربة عندي، وزدت كعبة بيتزا وعملت سلطة خضراء. وكا هو حبوبيتي، لهنا الكسكسي متاعي حضر. مش باش نخلطه الكل، juste باش نحط صحن وكا هو، خاطر في شقان الفطر الأكثرية ناكلو طريف الشوربة ونشربو كيس رايب مع طريف دقلة ومع طريف سلطة خضراء. وكا هو من بعد إن شاء الله بعد شقان الفطر نرتاحو شوية مع 10 هكاكا، نزيدو ناكلو حاجة أخرى. هكا هو حبوباتي، إن شاء الله نهاركم زين، وإن شاء الله نهاراتكم الكل من أسعد الأيامات، وإن شاء الله ربي يفرحكم، إن شاء الله ربي يبقي عليكم الستر. وتوا بعد ما فطرنا وشقنا فطرنا، عملت دورة في الكوجينة، غسلت الماعون متاعي، نظمت كوجينتي، حطيت كل حاجة في بقعتها، عملت مسحة للكوجينة، عملت تبخيرة للدار، حطيت شربت قهوة. أول حاجة البنات قبل أي حاجة نشرب قهوة، ومن بعد طيبت كما شفتوا، عملت كاس تاي ورحيت طريف فريز مع طريف حليب للصغار، عملت لهم عصير وكهو. نمشي نكمل البنات نتفرج في التلفزة، نرتاح شوي، نشدك نتفرج في التليفون الحصيل وكهو. حبوباتي هذا كيفاش نعدي نهاري. ان شاء الله الفيديو متاع اليوم راهو عجبكم، ان شاء الله راهو نال اعجابكم، ان شاء الله راهو كان خفيف ظريف ان شاء الله على قلوبكم. هكا حبوباتي، تو نخليكم في امان الله وحفظي، واستنوني ان شاء الله في نهار جديد وفيديو جديد. وتوا ما بقى لي نقول لكم باي باي وبسلامه وتصبحوا على خير.